المغرب الواحد اللي كيصيفط الادوية لغزه، في الماكل، في الماكله. المغرب الواحد اللي كيصيفط الماكلة بالخيرات، الخيرات نتاع سيدي ربي لغزه. السبيطارات، اكبر سبيطارات نداروا في فلسطين داروهم المغاربه. هذا الشيء علاش هذا ناضوا نقص من الخريطة وراه مجيف، لقى العرب الاخرين ما وقفوش. الوحيد، المغرب الوحيد اللي راه واقف، واقف وقفه بسلم. لقى العرب الاخرين ما واقفينش، راهم غير يشوفوا بعينيهم وما قاديش يهضروا. اما المغرب الوحيد اللي راه واقف ويهضر. هذا الشيء علاش بغى ينقص من الخريطه، باش ربما حتى حنايا زعما يقول لك غادي نجي في المغاربة حتى هما نوطرهم على الخريطة. وغادي هو ما عرفش باللي الصحراء في وسط المغرب والمغرب في الصحراء. هو ما عرفش نهار اللي الصحراء مغربية قبل ما تكون اسرائيل كاع في هذه الدنيا هذه، ما عرفهاش هذه. ما عرفش باللي الصحراء مغربية قبل ما تكون اسرائيل في هذه الدنيا هذه، هذه ما عرفهاش هذه. ناض دركا يلعب على هادو، يقول لهم زعما هادي منا ونقص شوية من الخريطه. علاش راه واصل هنا؟ راه معصب، عقلو راه حابس. غير المغرب هو اللي واقف مع غزة ومع خوتنا الفلسطينيين.